سلام. اليوم نتقاسم معكم طريقتي فوقاش كنتشهى الفول. كنحضروا بهذه الطريقة رائع وصحي. كناخذوا الفول كنغسلو مزيان هكا، عاد كنقشرو باش ما يدخلوش فيه الماء، كنقطعوه صغير وكنضيف عليه الجلبانه وبصله خضاريه كيف تتشوفوا، ومع شوية ديال الملحة وصافي. نخليه يتفور حتى كيطيب. وكناخذ مقلة اخرى ندير فيه زيت البلدية مع فصوصه ديال الثومه محكوكين، 2 حتى 3 المهم على حساب، وفلفله حمراء غير شوية قطعتها مربعات صغيرة وصافي. نخلي هذا الشيء يتشحر. من بعد كنضيف عليه الفول مع شوية ديال المعكنوس، وفي التوابل شوية ديال الملحة غير ما تكثروش لان درنا شوية في الاول، مع شوية ديال الابزار، شوية ديال الكمون، شوية ديال التحميره، وعصيره ديال الحامض. نخليهم يتشحروا غير شوية وتحضروهم بالصحة والراحة.